الكلام المحبط اللي بتقوله لنفسك ليه دور مهم جدا في حياتك. الكلمه اللي انت انا مش قادر او انا مش قادره اللي انت بتقوليها او بتقولها دي ممكن دي اصلا دي اللي تخليك تفشل. الكلام اللي انت بتقوله ده بيديك حق فعلا ان انت مش قادر تكمل، بيديك حق فعلا ان انت فاشل ومش هتنجح طول عمرك. ربنا سبحانه وتعالى خلقنا ممكن نعمل اي حاجه احنا نفسنا فيها، اي حاجه. انا ممكن بكلام اخليك ميت من الرعب ومش قادر تستحمل الرعب، وممكن بكلام اخليك عكس جدا. الناس اللي بتخاف من ابره البنج اللي بتاخدها قبل العمليه وبتوجعها لفتره بسيطه عشان ترتاح العمليه كلها وما تحسش بوجع العمليه، الفكره دي بالظبط عامله زي النجاح. ابره البنج الناس بتهرب منها وبتخاف منها، والناس هي اللي بتخاف منها وبتهرب منها، عارفه قيمتها قد ايه ولو ما خدتهاش تحس بوجع قد ايه. الناس اللي بتقول لك انا مش قادر اكمل وتعبانه هي برضو الناس اللي عارفه ان هي لو كملت هتنجح. اول حاجه لازم تعرفها او تعرفيها انك تقدر او تقدر. لو انت قلت لنفسك انت مش هتقدر وانت لسه ما عملتش اي حاجه اصلا فانت مش هتقدر تعمل اي حاجه، حتى لو انت عندك مثلا احلام اللي انت عايز تعملها او اي حاجه فانت اصلا مش هتعملها. على الاقل خالص قولها في المرايه لنفسك انا جاهز 150% وان شاء الله هتقدر.